في لجان 3 يعني أنا حرص عليها، وكنت في مجلس 2012 في اللجان ال3 التعليمية، المعاقين، والأعراض والشكاوى. لأن هذه اللجان تشكل مثلث، أنا أسميه المثلث الإنساني: الطالب، المعاق، صاحب الحاجة. هذا قمة الإنسانية. وهذه أصلا لو لم يكن كرسي البرلمان إلا لخدمة هذا المثلث فهذا شرف عظيم. يفترض أن نقدم لها الشيء الكثير ولا ننظر لها بنظرة استعطاف. عاملهم، ادمج لهم مطالبات. نعم، لهم مطالب خاصة. لا تأخذ مطالب الفئات الخاصة من غيرهم، خذها منهم.